لما ابو العيال يجيب لك خوخ طعمه مش حلو وكمان ناشف، تعالى اقول لك ازاي تستغليه. النهارده كده هنعمل احلى والذ خوخ في البيت. عصير الخوخ كده اللي بينعش ويوديكي في حته تانية. يعني ان النهارده كده هنودع الراني، مفيش راني خلاص تاني. عايزه اقول لكم القوام كده يجنن، وريحته ولونه الله الله يا سيدي على الجمال. يلا كده اقول لكم السر، وكمان السر في مكون واحد بس. واول حاجه كده هنعملها هنغسل الخوخ كويس جدا، وانا ما بحبش اغسل اي فاكهه في الدنيا بخل، بحب كده اغسل الفاكهه تحت ميه جاريه، بالنسبه لي كده بتبقى تمام وزي الفل. بعد كده ما غسلت الفاكهه جبت ميه بتغلي، واهم حاجه الميه تكون بتغلي، علشان انا مش عايزه اسلق الخوخ، انا عايزه الخوخ يطرى معايا. يعني كده مجرد ما القشره تفصل عن الخوخ بالنسبه لي كده تمام. طبعا لو انت حابه ان الخوخ يبقى مسلوق معاكي اسلقيه، بس ما بيبقاش طعمه حلو قوي يعني، بس طبعا الطريقه دي افضل بكتير. وبعد كده ما سبت الخوخ في الميه اللي بتغلي لمده 5 دقايق، اول ما لقيت القشره فصلت شلته كده في ميه ساقعه. عايزه كده اوقف تسويه الخوخ لان انا مش عايزه الخوخ يطرى معايا اكتر من كده. بدات كده اقشر كل كميه الخوخ، وطبعا بيتقشر معايا بكل سهوله، يعني من غير تعب، ولا القشره بتبقى ماسكه ولا اي حاجه. وطبعا لو عندك الخوخ طري يبقى مش هتسيبيه في الميه كتير، يعني كده بمجرد اول ما تلاقي القشره فصلت هتطلعيه على طول. وعايزه اقول لك حتى لو الخوخ كان ناشف معاكي خالص سيبيه حبه حلوين في الميه هيطرى معاكي، يعني مفيش اي مشكله، الموضوع سهل وبسيط ومفيهوش اي تعقيد. بالنسبه لي مستحيل اسلقه في ميه بتغلي وعلى النار، يعني مستحيل اجيب حله واحط فيها ميه بتغلي وبعدين اسيب الخوخ يتسلق معايا. مجرد ما هتشيلوه من على النار هتلاقوه اتهرى معاكم وطعمه كده زي الفاكهة المسلوقة، ملهاش اي طعم. احنا عايزين نعمل راني حلو في البيت، يعني كده وبعد كده ما قشرت الخوخ معايا هبدأ اقطعه، يعني كده هتلاقوه سهل، يعني لا هو مهري ولا هو ماسك نفسه. فبالنسبة لي كده بيبقى الوصفة تمام ومظبوطة. كل ما كان الخوخ ماسك نفسه كل ما اداكي نتيجة احلى بكتير. علشان ناخد نتيجة مظبوطة يبقى هنسيبه في المية اللي بتغلي لمدة 5 دقايق مش اكتر من كده. وطبعا وكل ده بيرجع على حسب ما انت عايزة ايه. بعد ما خلصت كده كل الكميه ما اخدتش معايا 5 دقايق، شايفين الحبه دول هيعملوا لي كميه حلوه قوي. الخوخ بيرمي في العصير، يعني لو انت عامله 3 4 خوخات هتشربي وتشربي العيله وعيله العيله وهتدعولي. بس كده اهم حاجه ما تنسونيش في لايك حلو، وكمان كومنتات كتير، وريت اللي يجرب الوصفه يكتب لي في الكومنتات. بدات كده اضيف كل كميه الخوخ في الخلاط، وهبدا اضيف السكر. ضفت حوالي 4 معالق سكر، وطبعا السكر ده بيبقى على حسب الرغبه. وطبعا الخوخ يا لهوي على الجمال وعلى الطعام وعلى الحلاوه. ضفت كده الميه على حسب طبعا الرغبه. واهم حاجه في الوصفه دي ما ننساش، ضفت كده حوالي اقل من ربع معلقه من لون الطعام الاصفر اللي هيخلي الفاكهه معايا لونها حلو وطعمها كمان حلو ومش مضر، وبنشتريه من عند العطار. بدات اخلطه زي ما انتم شايفين لونه، عمره ما حد هيكتشف ان ده اصلا خوخ. الله الله، كميه انتعاش في الكوبايه دي مش قادرة اقول لكم، طعم ولون وقوام وريحة. وكمان استغلينا الخوخ الناشف اللي ملوش طعم اللي كان هيترمي في الزبالة. احنا في زمن مفيش حاجة بتترمي، احنا لو نطول نجيب شجرة الخوخ ونعملها عصير هنعملها. اهم حاجة كده، يا ريت الوصفة تكون عجبتكم وتكتبوا لي في الكومنتات، واترككم في رعاية الله.